السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسمرا. خلق آدم ثم خلق زوجه حواء من ضلع من أضلاعه اليسرى. فلما سكن إليها قالت الملائكة من يا آدم حتى تؤجل هذا أمرا. قال وما مهرها؟ قالوا أن تصلي على سيدنا محمد أن تصلي على محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين فوفى المخرى خطب الأمين جبريل عليه السلام وزوجها له على ذلك الملك القدوس السلام. فشهد إسرافيل وميكائيل وبعض المقربين بدار السلام. فصار ذلك سنة أولاده على تعاقب السنين. أحمده أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة واشكره أنزلكم شعوبا وقبائل بالتناسل الذي وأصل كل نعمة واشهد أن لا إله إلا الله مبدع ندامي على أكمل حكمة لا إله إلا الله وتبارك الله رب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله حبيب الرحمن ومجتباه القائل حبب إلي من دنياكم النساء والطيب وجعلت قرة عيني في
في الصلاة. وقال يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فتوبى لمن أقر بذلك عين رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد فإن النكاح من السنن المرعوبة الذي عليها مدار الاستقامة، إذ من تزوج فقد كمل نصف دينه كما أخبر بذلك الحبيب المبعوث من ديانة. وقال تناسلوا فإني مبينكم الأمم يوم القيامة. فقد حث عليه المنان بقوله وأنكحوا الأيام منكم والصالحين، وهذا عقد مبارك ميمون واجتماع على حصول خير يكون إن شاء الله الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أقول قولي هذا واستغفر الله الذي لي ولكم ولوالدي ووالديكم ومشايخي ومشايخكم ولسائر المسلمين والحاضرين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.